آخر أخبار اختفاء التلميذة مروى بوغشيش بتاريخ اليوم الاثنين الثاني من جوان. التلميذة مروى بوغشيش لليوم 11 لم يتم العثور عليها، وهذه هي الأخبار الصحيحة من المصدر الرسمي. ونؤكد على أن خبر العثور على مروى بوغشيش خبر غير صحيح إلى حد الآن. وأكد المصدر أن خبر تم العثور عليها في ولاية البواقي أو في ولاية أخرى خبر كاذب. وتساءل البعض عن فيديو الطبيب الذي انتشر منذ يومين، وأثار هذا الفيديو الخوف والرعب في الجزائر، والذي تحدثت عن المفقودين من الأطفال من بينهم مروى بوغشيش. للمزيد من التفاصيل أرجو منكم متابعة هذا الفيديو للآخر لمعرفة حقيقة وتفاصيل الخبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم جميعا في فيديو جديد، معكم توتو اف ام. في البداية فلنصلي على الحبيب المصطفى رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. ملاحظة هامة: هنالك من يتنمر على صوتي، ونعلمكم صراحة من ذوي الاحتياجات الخاصة وأننا نقدم هذا الفيديو كمحتوى ننقل الأخبار لا أكثر ولا أقل، مع التأكيد للجميع لكم كل الاحترام والتقدير. تفاصيل الفيديو: بتاريخ اليوم الاثنين الثاني من جوان 2025، ومنذ يوم الخميس الماضي 22 من مايو ولليوم 11 على التوالي لم يتم العثور على مروى بوغشيش، وإلى حد الآن ليس هناك أي معلومات تفيد بالعثور عليها. وقد تم اختفاء التلميذة المفقودة مروى بوغشيش بعد اختبارات الامتحانات وخروجها من المدرسة يوم الخميس الماضي في الساعة 9:30 صباحا من مدرسة متوسطة 11 من ديسمبر بحي زيايديا قسنطينة الجزائر. وقد وثقت كاميرا المراقبة القريبة من المدرسة آخر ظهور لها كانت برفقة صديقتها، ثم تفارقا في مكان يعرف باسم مفترق البطيمات والفيلات. ومنذ ذلك الوقت تم اختفاء التلميذة مروى بوغشيش. وقد كتبت مروى بوغشيش رسالة إلى الشعب الجزائري، وسأقرأ لكم الرسالة كاملة حتى تكون الصورة واضحة. بقلم مروى بوغشيش: منذ أن اختفت صغيرتي مروى لم أذق طعم النوم، لم أعرف للراحة طريق، ولم أعد أفرق بين الليل والنهار. منذ لحظة غيابها توقف الزمن عندي، وكل ما أتمناه الآن هو أن تعود كما كانت، مبتسمة متفوقة وطيبة القلب. مروى ليست فقط ابنتي، إنما قلبي الذي يسير على الأرض، نور بيتنا. في عمر 13 سنة فقط كانت مروى مثلا للتلاميذ المجتهدة الخلوقة المحبوبة من المجتمع، وفي يوم عادي خرجت من الامتحان ولم تعد. تخيلوا أن تعيشوا كل دقيقة على أمل أن يفتح الباب وتدخل طفلتكم، وأن تصطدموا كل مرة بسكون قاتل. تخيلوا أن تسمعوا أي ضجيج في الشارع فتهرعوا إلى النافذة لعلها مروى، لكنها ليست هي. أرجوكم من رآها أو من لمح وجها يشبهها ومن لاحظ أي تصرف لفتاة بهذه المواصفات لا يتردد بالاتصال بالشرطة على الرقم 1548. قد تكونون السبب في إنقاذ حياتها وفي إعادة البسمة لقلوب محطمة. لقد وضحت لكم صورتها، ربما تراها أنت وتنقذها أنت، فلا تستهين بالمشاركة بالنشر وبالبحث. كلنا مروى، نحن عائلة مفجوعة، لكننا نؤمن بقلوبكم الرحمة، بضمائركم الحية. لا تسكتوا على الظلم، لا تتركوا مروى وحدها. قد تكون مروى الآن خائفة تبكي تنادي ولا يسمعها أحد إلا أنتم. اللهم احفظ مروى وأعدها إلى حضن أمها. رسالة بقلم مروى بوغشيش، ولاية قسنطينة. ومنذ يومين نشرت طبيبة جزائرية منشور فيديو على الفيسبوك، وقد أثار هذا الفيديو الخوف والرعب في الجزائر. وقد تحدثت الطبيبة عن المفقودين من الأطفال وكيف تم اختفائهم في ظروف غامضة، وكيف تتم التجارة بالأعضاء. وفي نهاية هذا الفيديو نتمنى السلامة للجميع، ونود أن تشاركونا بتعليقاتكم حول هذا الموضوع، وسنوافيكم بكل ما هو جديد.
أرجو منكم متابعة قناة توتو على اليوتيوب، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل فيديو جديد مع التفاصيل. شكرا.